السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام. مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتنا فور بيرس تشانل. موضوع اليوم إن شاء الله: إناء الاستحمام ممكن يكون سبب في مرض الطيور ووفاتها لا قدر الله. كيف ذلك؟ فرجة ممتعة. طبعا بما أننا في فصل الصيف وارتفاع درجة الحرارة، فالعديد من المربين يقبلون على تقديم إناء الاستحمام لطيورهم. هناك من يقدمها لثلاث مرات في الأسبوع، هناك من يقدمها يوميا، على حسب استطاعة كل مربي. لكن ما أود التنويه له أخي الكريم، وهو أن إناء الاستحمام ممكن يكون سبب في إصابة طيورك بالأمراض ولا قدر الله وفاتها. كيف ذلك؟ فبعض المربين يضع إناء الاستحمام للطيور مثلا في الصباح ويتركه ليوم كامل حتى المساء أو في عند الغروب، وهناك من ينساه ليومين أو 3 أيام. وهذا خطأ أخي الكريم. لماذا؟ لأن كلما ظل إناء الاستحمام في قفص الطائر، فممكن أن الطائر يتبرز فيه أكرمكم الله، يضع فيه إبراز، فبالتالي ممكن أن الطائر يشرب من هذا الماء مرة أخرى. فعندما يشرب من هذا الماء، صدقني أخي الكريم، مباشرة سيصاب بالأمراض، ومن بينها الكوكسيديا لا قدر الله. لذلك أخي الكريم، حاول أنك دائما عندما تضع للطيور إناء الاستحمام، ضع للطائر إناء الاستحمام عندما ينتهي من الدوش وترى أن الطائر قد جف بالكامل، وتحاول إدخاله من أشعة الشمس. حاول أنك تنتزع إناء الاستحمام مباشرة. النقطة الثانية والأهم الذي أود الإشارة إليها، وهي أنك عندما تضع للطائر إناء الاستحمام، حاول دائما أنك تبعد المشربية ومعلف البذور وأي شيء به أكل، لأن الطائر عندما يبدأ بالاستحمام يبدأ برش الماء، فممكن أن تتعفن هذه البذور وتسبب لطيورنا الأمراض. إذا هذه نصيحة صغيرة، لكن فوائدها كبيرة إن شاء الله لصحة طيورنا. أتمنى أن مقطع اليوم يكون مفيد. لا تنسى الاشتراك في القناة ودعمي بزر لايك وترك تعليق، فرأيك يهمنا أخي الكريم. دمتم في رعاية الله وحفظه.